أهلا وسهلا بيكم. ندخل في الموضوع على طول. اللي انتوا سامعينه ده النشيد الوطني للدولة اللي هنتكلم عنها الحلقة دي. ما تيجوا نشوف ايه هي الدولة دي. يا اهلا وسهلا بيكم في دولة سريلانكا. وقبل ما نبدأ الحلقة حابب اقول لكم ان دولة سريلانكا من الدول اللي اعداد المصابين فيها بالفيروس قليلة جدا، واللي قدرت تسيطر على انتشار الوباء في فترة قليلة. ربنا يحفظ جميع البلاد ويرفع عنا الوباء ده قريب ان شاء الله. زي ما عودناكم عشان ما نطولش عليكم، خلونا نبدأ مع علم الدولة. الاسد اللي شايل السيف ده بيرمز الى قوة سريلانكا وسيادة الدولة واستقلالها، والمربع البني بيعبر عن النسبة الاكبر من الشعب وهي البوذية، والدول اللي بيتكلموا اللغة السنهالية. والشريط العمودي اللي باللون البرتقاني ده بيرمز للهندوس، دول بيتكلموا اللغه التاميليه. والشريط العمودي الثاني اللي باللون الاخضر ده بيرمز للمسلمين. والاطار الاصفر اللي حوالين العالم كله ده بيعبر عن البوذيه السائده في الدوله. اما بالنسبه لاوراق الشجر الاربعه اللي حوالين الاسد، دول بيعبروا عن قيم ومبادئ الديانه البوذيه، هي الرحمه واللطف والفرح والاتزان. طيب جمهوريه سريلانكا بقى موجوده فين على الخريطه بالظبط؟ سريلانكا موجوده في شمال المحيط الهندي، جنوب شبه القاره الهنديه. وسريلانكا مشهوره بلقب دمعه الهند لانها موجوده تحت الهند وشكلها شبه الدمعه الهنديه. اما بالنسبه لحدودها البحريه من ناحيه الشمال فهي مع دوله الهند، والمسافه بينهم 31 كيلومتر، وحدودها من الجنوب والغرب مع جزر المالديف. اما بالنسبه للحدود الشرقيه فهي مع ماليزيا وسنغافوره واندونيسيا، وبيفصل بينهم المحيط الهندي. حلو قوي. ليه بقى سريلانكا اتسمت بالاسم ده؟ على مر التاريخ اتغير اسم سريلانكا لاسماء كتيره جدا عن طريق الرحاله او المؤرخين او الدول اللي استعمرتها، واللي كان اخرهم بريطانيا، واللي كانت بتسميها سيلان. وده بسبب ان سريلانكا فيها اكبر مزارع الشاي في العالم، تعتمد في اقتصادها على تصدير الشاي بنسبه كبيره. تعتبر سريلانكا اكبر مصدر للشاي في العالم، واشهرهم الشاي السيلاني. بعد الاستقلال في سنه 1972 اتغير اسمها لسريلانكا، واللي معناها لؤلؤه المحيط الهندي. سريلانكا مرت بمراحل استعمار كتيره جدا، ده بسبب موقعها المميز وثرواتها الطبيعيه. وسريلانكا من الدول اللي فيها عاصمتين مش عاصمه واحده بس. العاصمه الاولى وهي العاصمه الحضاريه والتجاريه والثقافيه للدوله، وهي العاصمه كولومبو، ودي الاكثر شهره. اما بالنسبه للعاصمه الثانيه فهي العاصمه الاداريه، واللي موجود فيها معظم المرافق الاداريه، واسمها طويل جدا وصعب حد يقراه. نتكلم بقى عن اشهر الاماكن السياحيه، واول مكان واشهرهم وهي العاصمه الرئيسيه للدوله العاصمه كولومبو. كولومبو بتعتبر الوجهه السياحيه الاشهر في سريلانكا، فيها معظم الاماكن السياحيه زي الشواطئ والاسواق، وفيها المتحف الوطني، وده مكان مميز جدا للي عاوز يتعرف على تاريخ سريلانكا. هو مبني على الطراز الايطالي وبيرجع تاريخه لسبعينات القرن 19. المكان الثاني وهي قلعه سيجريا، وده معبد موجود فوق تله صخريه كبيره المسافه بينها وبين الارض حوالي 220 متر. المعبد ليه تاريخ طويل جدا اكتر من 1500 سنه. المعبد متاح للسياح من الساعه 8 الصبح لحد الساعه 5 بالليل، والتذكره تقريبا 30 دولار. والمعبد موجود في مدينه دمبولا ومعروف باسم صخره الاسد بسبب ان بوابه المعبد على شكل رجلين الاسد. المكان الثالث وهي مدينه إيلا، والمدينه دي مشهوره بالمناظر الطبيعيه اللي فيها ووجودها في وسط الريف ومزارع الشاي على منحدرات التلال والجبال والغابات. والمدينه دي موجوده على بعد 200 كيلو من العاصمه، واحسن طريقه للسفر ليها هي القطر. والمدينه مشهوره بجسر الناين ارش اللي بيمر وسط مزارع الشاي والتلال والجبال، والجسر ده مصنوع من الحجاره والطوب والاسمنت بس. وافضل وقت لزياره المدينه هو اول 3 شهور في السنه، يكون الجو جميل والامطار قليله. والمكان الاخير وهي مدينه جول. المدينه دي عباره عن حصن قديم اتبنى في القرن ال16، واللي بناه البرتغاليين. والحصن ده مشهور بوجوده على الشط وموجود فيه منارات كتيره جدا، واشهرهم هي مناره جالفو. وهي مدينه جميله جدا ولها طابع مميز بالهندسه المعماريه القديمه اللي فيها. نيجي بقى للمواصلات.
المواصلات في سريلانكا متنوعة ومختلفة بشكل كبير، والسواقين في سريلانكا بيتكلموا اللغة الإنجليزية. ومن المواصلات المشهورة والمنتشرة هي التكاتك، وخاصة في العاصمة كولومبو. هو بيعتبر وسيلة سهلة داخل المدن، والتوك توك بيشتغل على عداد بالكيلو، سعر الكيلو 200 روبية يعني تقريبا $1. وأفضل حل قبل ما تركبه هو الاتفاق مع السواق عشان تقدروا توصلوا لسعر مناسب. الطرق في سريلانكا متشعبة ومتداخلة بشكل كبير، تقدروا توصلوا بالأتوبيسات لأي مكان سواء المدن أو القرى الصغيرة، والأتوبيسات منتشرة ومتوزعة في كل مكان وبتشتغل في دوريات منتظمة كل ساعة تقريبا، وأسعار التذاكر بتختلف حسب المسافة اللي عاوزين تروحوها. أما بالنسبة للقطر فسريلانكا مشهورة بالإطارات القديمة وسكك الحديد اللي بنتها بريطانيا في القرن ال19. من الحاجات المميزة في القطر إنكم بتستمتعوا بالطبيعة الجميلة ومزارع الشاي، وأحسن وسيلة للتعرف على المعالم السياحية في سريلانكا. وأسعار التذاكر بتختلف طبعا حسب درجة القطر وحسب المسافة اللي عاوزين تروحوها. نتكلم بقى عن السكن. أفضل مناطق للسكن هي العاصمة الرئيسية كولومبو، ودي اللي موجود فيها المطار الرئيسي هو مطار كولومبو الدولي. وكولومبو طبعا هي العاصمة التجارية للدولة، والحركة فيها سهلة وكل الخدمات متوفرة فيها بشكل كبير، وموجود فيها أشهر المعالم السياحية في سريلانكا، فهي هتكون الحل الأفضل للسكن. وهنسيب لكم تحت في اللينكات أفضل المناطق والأماكن للسكن. ووصلنا لآخر حاجة وهي الأكل. سريلانكا مشهورة بتنوع كبير جدا في مختلف النكهات، ومطبخها بيشبه المطبخ الهندي بشكل كبير، وبيستخدموا في معظم وجباتهم التوابل المختلفة الحارة زي الفلفل والكاري وغيرهم من التوابل كتير. ومن أشهر الوجبات عندهم وجبة الرز والكاري، وده من الأطباق الشعبية في سريلانكا، وعبارة عن رز مع كاري الفراخ أو السمك، وبيتقدم مع الخضار والصلصة وجوز الهند. الوجبة التانية ودي اسمها لامبريس، ودي كلمة من أصل ألماني ومعناها حزمة من الطعام، وده عبارة عن رز مع أنواع مختلفة من اللحوم والخضار والتوابل، كل ده بيتطبخ مع بعضه وبيتلف في ورق الموز وبيدخل الفرن. آخر وجبة وهي فطيرة البيض السريلانكي، ودي معروفة باسم الهوبرز، وهي عبارة عن دقيق وحليب جوز الهند والتوابل، وبتكون سميكة وناعمة من تحت ومقرمشة من الحواف، وبتتقدم غالبا مع البيض المقلي في النص. وبكده تكون خلصت الحلقة. لو حابين تعرفوا اكتر عن دولة سريلانكا هنسيب لكم كل اللينكات تحت الفيديو. ما تنسوش تشتركوا معانا في القناة وتفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم الفيديوهات الجديدة اول ما تنزل ان شاء الله. نشوفكم الحلقة الجاية على خير ان شاء الله في دولة كوستاريكا. سلام.